أعزائي التلاميذ، السلام عليكم ورحمة الله. إذن في هذا الفيديو c'est vidéo est destiné aux élèves de tronc commun BIOF. Donc soit les vecteurs U, V, tels que la norme de U égale à racine de 7, la norme de V égale à racine de 5, donc la norme de la différence U de U moins 3V égale à racine de 37. Montrer que U scalaire V égale à 3. Montrer que la norme de la somme 3U plus 2V égale à racine de 119. Égale à 119. Troisième question, on pose X, donc le vecteur X égale 4U moins 3V. Moins 5V et Y égale à U plus V, montrer que les deux vecteurs X et Y sont orthogonaux. Petit B, calculer la norme du X. Donc l'idée de faire pause à cette vidéo et faire les 4 questions et on passe à la correction. يلا الوليدات وقفوا الفيديو، جزوا هاد الأسئلة ورجعوا للتصحيح إن شاء الله. يلا انتظروا. أعزائي التلاميذ، نعود إلى التصحيح. إذن أول شيء قبل ما نتكلموا على لي فيكتور نتكلموا على كيسكو سيك أن فيكتور. إذن شنو هي المتجهة؟ إذا المتجهة حنا تكلمنا على في القراءة اللي تكلمنا عليها، تكلمنا على بين النقطتين، تكلمنا على أن سيغمون كيكون عندنا هذه الإشارة ديال واحد السيغمون. عرفنا تاني واحد المستقيم اون دغوات اون دومي دغوات. دونك هادو عرفنا هادو الإشارات ديالهم. مي الفيكتور دايما الفيكتور راهي باغ اكزومبل اون اكري سي ا بي سورمونتي دين فليش. إذا كنديرو واحد المتجهة هكذا كنسميوها هادي متجهة كتنطلق من أ لبي. إذا أول شيء غنتكلموا على أ بي. إذا أ كنسميوها هي دونك سي لوريجين، هذه هي الأصل ديال هاد المتجهة. إذا أ سي لوريجين، بي راه ليكستريميتي كنسميوها ليكستريميتي يعني الطرف. إذا أ سي دونك فوالا أ غنتكلموا دونك سي أ سي لوريجين، بي سي ليكستريميتي. غنتكلموا على لا ديستونس ا بي. هاد لا ديستونس ا بي كنسميوها هنايا لا نورم، وكنرمزوا ليها بهاد الاشاره. كندير واحد جوج مقفوتين هنا هكذا، هذا كنسميوه لا نورم يعني طول المتجهه، هو الطول يعني المسافه ا بي. هذا كنسميوه لا نورم. وكنسميوه من طبيعه الحال ملي كنتكلموا على المنحى دونك المنحى او دونك لو سونس c'est de A vers B. Donc le sens c'est de A vers B. يعني من A نحو B. On peut dire aussi راه هو هاد النصف المستقيم اللي كنتكلموا عليه. On peut dire c'est هاد النصف المستقيم c'est la demi-droite AB. Donc d'origine A. Donc et de sens donc c'est vers B. Ok, هنا غنتكلموا دونك فوالا دونك عندك لا نورم لو سونس اي لا ديريكسيون. ما نساوش لا ديريكسيون اوسي. دونك لا ديريكسيون هي الاتجاه. دونك سي لاكس ا بي. لا ديريكسيون سي لا دغوات ا بي. اون بو دير لا سي لاكس ا بي. اذا هنا الوليدات نعرفوا هادو. دونك لا نورم لو سونس لا ديريكسيون. اون بو دير اوسي لوريجين سي ا اي ليكستريميتي سي بي. اوكي، هادو نعرفوهم اول شيء على كيسكو سيك ان فيكتور. اذا اعزائي التلاميذ، هنا من خلال المعطيات اشنو عطاني لا نورم ديال لا ديفيرونس دو 2u moins 3v égale racine de 37. الوليدات هنا غندير الاو كاري باش ندوز لهاد لا نورم لان ما عندناش. اذا هنا غندير لو كاري ديال 2 de u moins 3v. دونك هاد الاو كاري كما كنعلمو راه هذا كيساوي ليا سي
سي لو كاري تو لا نورم ديال هاد الفيكتور بطبيعة الحال، سي لا ديفيرونس ديال هاد لي دو فيكتور. هاد سي لا ديفيرونس ديال او كاري دو لا نورم. بوركوا؟ باسكو عندنا يو، الا كانت عندكم لو كاري ديال يو ديال فيكتور اي راه هو الاو كاري ديال لا نورم دو اي. اذا البروبريتي اللي كاين عندكم في الدرس هي هادي. دونك غنستعملنا هاد المتجهه هادي، لو كاري ديالها راه سي لو كاري ديال لا ديفيرونس. دونك نخرج دونك ايغال. دونك الوليدات هاد دو اي بحال الايدونتيتي روماركابل. دونك سا سي او كاري ديال هادي، دونك سي دو اي هادي او كاري موان دو فوا عندكم هنا سي كوم ا بي، دونك سي دو يو سكالير 3 في هكذا. دونك بحال ا مضروبه في بي، دونك تا بلس لو كاري ديال 3 في او كاري، سي كوم سا. اوكي، اذا هادشي اش غنستعمل؟ دونك بحال دو يو، دونك سي دو او كاري. Donc ça c'est au carré, u au carré, moins 2. Donc 2 fois 2 fois 3 aussi. Donc on a 2. Donc on a 1. Donc c'est 12. Donc 4 في 3 c'est 12 fois u scalaire. Donc بشوية بشوية الوليدات. Plus عندكم 3 au carré c'est 3 au carré fois v au carré. إذا الوليدات هاد الاو كاري، هاد الفيكتور او كاري غنعوضها بلا نورم ديالهم. دونك 2 au carré راه هي 4. دونك سا سي لا نورم au carré دو u موان 12 فوا u سكالير في، هادي هي اللي محتاج ليها، بلس 3 au carré اشنو هي 9 في. دونك لو كاري ديال الفيكتور راه هي au carré ديال لا نورم دو في. اذا على البروبريتي اللي عندنا في الدرس. اذا الوليدات هادشي شنو عندي؟ اذا هذا كله او كاري شنو عندنا؟ راه معطينا دونك دابخي لا بروبريتي راه عطينا هو دونك سي الغاسين دو سي هذا هو كله كيساوي لي غاسين ديال 37 او كار. علاش؟ لان عطيني هذا كله لا نورم ديال او راه عطي لا نورم دو 2 او موان 3 في راه هو غاسين دو 37. اذا نشوفوا معايا هنا مزيان. دابا هنايا درت الاو كاري، دابا درت هذه او كاري، اذا هذه كلها كتساوي ليا 37. اذا هكذا الوليدات. اذا هنا غنصوب دابا. دونك اشنو عندنا هنا؟ عندنا 4 الغاسين دو او او كاري ها هي موان 12 او سكالير في بلس 9 الموديل ديال في او كاري، هذا كيساوي ليا 37. اذا الوليدات انا محتاج لهاد او سكالير في هي اللي ما معروفاش عندي. اذا عندي طريقه. اذا ممكن ندوز هذه كلها هنا، ندوزها هنا، وهذه غنرجعها هنايا ويبقاو عندي هادو بوحدهم سي لا ميم شوز. اذا هنا اذا عندك غتبقى هي 4 موديل دو يو ها هي او كاري بلس 9 فوا الموديل دو في. غنجيب عندهم هاد 37 هادي ناقص 37. اذا هاد 12 u غتولي عندي موان 12 غتولي عندي هنا بلس 12 u سكالير في. نخليهم على اليمين ماشي مشكل. دونك هاد u انا بغيت u سكالير في، اذا بحال قسمت هنا على 12 غتمشي ليها 12 وغنقسم هذا كلشي على 12. اذا غير لاحظوا معايا اشنو غنلقاو. اذا هو هادشي كله سور 12. دونك سور 12. اذا الوليدات 4 في u. دونك لو موديل دو اي هيا معطيه لكم في الدرس. لو موديل دو اي راه هو غاسين دو 7. وبغيت الاو كاري ديالها راه هي غاسين دو 7 هي 7. دونك سي 4 فوا غاسين دو 7 غاسين سا سي غاسين دو 7 او كاري راه هي 7 بلس. دونك شنو غتعطيني هنايا؟ دونك سي بلس 9 فوا le module de v qui est égal à racine de 5. Racine de 5 au carré, là, il y a 5. Donc, c'est 9 fois 5 moins 37. إذا الوليدات نحسب هذا الشيء ونرجع لكم. أوكي.
الوليدات هنا نلقى 36 على 12 دونك 36 sur 12 égal à U scalaire V. إذا هنا U scalaire V من طبيعة الحال غنلقاها هي 36 على 12 هي 3 وهذا الشيء هو طلب مني. دونك الوليدات فقط كنطبق هذا الشيء اللي عندي في الدرس فقط. إذا في اتونسيون لهاد دونك لو كاري دونك ايدونتيتي روماركابل. دونك ايدونتيتي روماركابل كنطبقو منها وما تنساوش ان دائما لو موديول دونك سا لو كاري دان فيكتور ايغال سي لو كاري دو son module ou sa norme. Donc, le module dans la norme, c'est la même chose. Le tani montrer que la norme de 3u plus 2v égale racine de 119. الوليدات نفس الشيء هنايا. إذا هنا غنتكلم على 3u plus 2v. بطبيعة الحال هاد لا غنوم راه غنتحكم فيه غنستعملو ليكم بحال او كاري كومسا بحال هكا. وهذا ما نساوش هاد الاو كاري دونك راه هو لا نورم او كاري ديال هذا. اذا هو سي 3u بلس 2v او كاري. اذا هادي غنخرجها بحال ايدونتيتي روماركابل سا ايغال كوا دونك سي 3u سا سي او كاري دونك هادي او كاري و 3 او كاري بلس غنتكلم على 2 فوا 3u scalaire de v plus 2 au carré v au carré. إذا هادشي اللي طبقت الوليدات ايدونتيتي روماركابل فقط. ومن طبيعة الحال شنو عندنا هنايا اش كتساوي؟ حنا غنمونطريو هادي من طبيعة الحال. دونك لو موديل سا سي 9 فوا لا نورم دو u هو هذا la norme ديال u au carré plus عندنا 2 fois 3 fois 2 donc غتولي عندي هي 12 u scalaire v plus 2 au carré donc c'est 4 ça c'est la norme au carré de v. فقط الوليدات غنعوض ونشوفوا شنو غنلقاو. دونك هاهي دونك سي 9 fois le module donc c'est toujours كنقول انا هذا الموديل دونك لا نورم دونك سي لا نورم او كاري. عندنا لا نورم سي راسين دو 7 ندير لها الاو كاري غتولي هي 7 بلس 12 فوا u سكالير في حسبناها دابا هي 3 اذا سي 3 درناها دونك سي لا كيستيون بريسيدونت هي 3 بلس 4 فوا لو كاري دو لا نورم دو في كي ايغال راسين دو 5 درنا لها لو كاري راه هي 5 فوالا. دونك الوليدات نحسبوا هادشي 9 في 3 راه هي 63 دونك سا سي 36 بلس 20 دونك هادا الوليدات دونك هادي راه هي دونك سي 99 بلس 20 دونك 0 دونك سي 119 دونك الوليدات دونك سا سي لو كاري ديال 3v دونك سا donc donc ça c'est le carré de 3u plus 2v راه كتساوي ليا 119. اذا انا بغيت غير 3u donc la norme ديال u 3u plus 2v فوالا لا نورم ديال هاد لا صوم راه كتساوي ليا الغاسين ديال هذا بطبيعة الحال لان الاو كاري كتساوي 119 دونك غندير لها لو كاري الغاسين ايسي وتا هذا ندير الغاسين غتولي عندي سي الغاسين 119 وهذا الشيء اللي طلب مني. فوالا بكل سهولة الوليدات. يلا الوليدات هنا شنو طلب مني دونك اون بوز x égale à 4u moins 5v y égale à u plus v montrer que x y sont orthogonaux. إذا الوليدات orthogonaux يعني راه واحد جوج متجهات انهم متعامدين. اذا خاصني ندير لو برودوي ديالهم. الا لقيت البرودوي راه نول alors que x et y sont orthogonaux. Donc, on va dire le produit de x, donc scalaire v, donc pardon, x scalaire y égale, on dit x, il y a 4u moins 5v, on va dire la scalaire d'elle,
U كنعوضها بداكشي اللي عندها دونك سي U سكالير بلس في. الوليدات كنطبق داكشي اللي كنعرف في البرودوي ديال لي نومبر دونك حتى لي فيكتور راه هو نفس الشيء دونك 4 U سكالير U دونك غنديرها نقربها 4 U فوا U دونك سي سكالير U بلس عندك 4 U غنضربها في في دونك سي 4 U سكالير في نفس الشيء دونك موان 5 في سكالير U هيا كنوضعها هنا بلس دونك سي موان 5 في سكالير في الوليدات هادشي اللي عندنا دونك U سكالير U راه هي U دونك سي لا نورم دو U او كاري راه تكلمنا عليها قبيله انها كتساويها عندكم 4 دونك U سكالير في ديال الوليدات هنا راه ما عندناش غنديرو موان دونك U سكالير في راه هي في سكالير U. علاش؟ لان كنتكلموا على لا نورم والكورس ديال هذوك الزاويه راه كتكون عندكم هنا اوكي. دونك هنايا عندك U au carré donc c'est moins U scalaire donc 4U scalaire V moins 5V scalaire U donc راه هذا عدد وهذا عدد راه ما تيكونش بيناتهم شي donc c'est moins U scalaire V هي عندنا moins 5V au carré c'est la norme de V au carré. الوليدات غير نعوض فقط. اذا هنا U au carré راه تكلمنا عليها هي غاسين دو 7 كان الاو كاري ديالها دونك سي فوا 7 دونك سي 7 موان 3 تكلمنا عليها راه عندنا في دابخي لا كيستيون 1 موان 5 فوا في او كاري اللي تكلمنا عليها دونك سي 20 دونك سي 5 aussi دونك 5 فوا 5 الوليدات هي 28 موان 3 موان 25 راه هي 28 ناقص 28 28 موان 28 سي 0 دونك puisque x scalaire y égale à 0 alors que x est perpendiculaire à y. إذن هذا هو الوليدات بكل سهولة. إذا الوليدات هنايا قال لي احسب لا نورم دونك لا نورم دو x دونك الوليدات لا نورم دو x راه بكل سهولة غنتكلموا عليه هو هذا بطبيعة الحال لا نورم راه غنتكلموا على الاو كاري خاصني ندير الاو كاري دونك ندير لهادي او كاري راه حتى هادشي غندير ليه او كاري اذا نفس الشيء اذا هنا غندير او كاري باش تفهموا شنو غندير دونك سا سي لو او كاري ديال هادشي كله دونك سي 4 u moins 5 v شويه نسرع او كاري دونك غنطبق ايدونتي روماركابل اللي كتعرفوا دونك هذه هي 16 u au carré moins 2 اذا غندير 2 fois 4 fois 5 دونك سي 40 ديال الوليدات كندير 2 ا بي بحال هادي هي ا وهادي هي بي هادشي اللي غندير دونك 2 ا بي دونك 2 فوا 4 راه هي 8 في 4 راه هي 40 موان u سكالير في بلس هادي او كاري دونك سي 5 au carré c'est 25 v au carré راه هي فوالا وغندير ديريكتومون راه هي لا نورم ديال او كاري سي لا نورم او كاري تبقى عندكم ايدونتيتي ماركابل دونك هي 16 فوا دونك تكلمنا على راسين دو 5 دو 7 او كاري راه هي سي 7 موان 40 فوا u سكالير في راه حسبنا هي 3 بلس 25 هادي سكالير بطبيعة الحال اللي هي 5 عندكم هنا او كاري دونك 5 ديال الوليدات كتحسبهم فقط دونك سي 42 دونك 42 دونك سي 112 moins 120 هيا 3 fois 40 plus إذا هادي راه 125 سي 25 2 دونك 12 125 ديال الوليدات هنايا دونك سي moins 8 plus 125 دونك سي 117 هادي 117
Donc le carré de la norme égale à 117, alors que la norme de x, du vecteur x, الوليدات راهو الراسين ديال 117. إذا الوليدات إلى هنا ينتهي هذا الفيديو. استسمع أن طولت شوية ولكن حسب التمرين. إذا إلى هنا ينتهي. لا تنسون من الدعاء. دمتم سالمين والسلام عليكم ورحمة الله. بطبيعة الحال إذا أعجبكم الفيديو اشتركوا في القناة وشاركوه مع أصدقائكم. دمتم سالمين والسلام عليكم.